Salam alaikum. Nous allons voir un phénomène qui s'appelle phénomène de concentration de contraintes. Donc, نحاولوا نفهموا شنو هي هذا الفينومين هذه وكيفاش نتعاملوا معها في les exercices. Lorsque les poutres étudiées présentent de brusques variations de section. كتكون عندك une poutre وما كتكونش عندها une section constante. يعني كتكون واحد لا فارياسيون سوا تكون عندك une poutre cylindrique فيها plusieurs diamètres وبالتالي غادي يكونوا عندك des épaulements سوا تقدر تكون عندك une pièce percée سوا تقدر تكون عندك une pièce فيها la gorge donc اي بياسه غادي يكون فيها واحد الفارياسيون دو سيكسيون هنا غادي تكون عندي ما يسمى بفينومين دو كونسونطراسيون دو كونترانت donc par exemple un trou une gorge un épaulement etc. Les formules précédentes sigma est égal n sur s ne sont plus applicables. هاد لا فورمول هادي ما غاديش تبقى صالحه لينا وغادي نشرح لكم علاش. Au voisinage du changement de section, la répartition des contraintes n'est plus uniforme ou constante et présente un minimum et un maximum. فاش غادي يكون عندي واحد changement de section, la contrainte ما كتبقاش uniforme يعني ما كتكونش عندي même contrainte dans tous les points de la section. لا غادي تكون عندي واحد la contrainte في واحد لا بارتي طالعه وتكون عندي كونترانت في واحد لا بارتي هابطه سيتادير غتكون عندي كونترانت ماكسيمال وتكون عندي كونترانت مينيمال. Le maximum est atteint pour les points situés à proximité des variations. ولا contrainte maximale هي اللي كتكون قريبه لديك لا بارتي اللي وقع فيها لو شونجمون فين تغيرت لا سيكسيون. دونك ديك المنطقه اللي وقع فيها الفارياسيون تماك فين كتكون عندي لا كونترانت طالعه. On dit qu'il y a concentration de contraintes en ces points. La valeur est sigma max. شنو تولي عندي لا فورمول في لا كونسونطراسيون دو كونترانت غتولي عندي سيغما ماكسيمال est égal 4t. شنو تزاد هاد الكوفيسيون هذا كيتسمى كوفيسيون دو كونترانت فوا سيغما اللي هي سيغما نورمال اللي كنا شفنا في الدرس قبل. إذا في الفينومين دو كونسونطراسيون دو كونترانت لا فورمول اللي تزادت ليا جديدة هي سيغما ماكسيمال est égal 4t fois sigma. 4t appelé le coefficient de contrainte sans unité bien sûr. Le coefficient 4t dépend de la forme de la section et du type de la variation. Voir tableau suivant. Le coefficient de contrainte a la forme de la section. Ou forme cylindrique ou la forme plat. Et du type de la variation. Ou la variation واش كانت كبيرة ولا كانت صغيرة. Donc غنشوفوا هذا l'exemple هذا. لاحظوا معايا. هنا عندي une pièce cylindrique ولكن عندي هنا diamètre 30 وعندي هنايا diamètre 20. هنا شنو وقع؟ هنايا عندي une variation, un changement de diamètre. كان عندي diamètre 30 ولا عندي diamètre 20. هنا كاينه عندي arrondi pour raccorder les deux diamètres. Donc هاد l'arrondi هادي r est égal 5. واضح؟ دونك شنو وقع هنايا؟ وقع عندي changement de section, la variation de la section. K avec contrainte uniforme. في القاعدة ولا العلاقة اللي استعملنا قبل قلنا بأن سيغما est égal F sur S على أساس أن لي كونترانت كيف كيكونوا uniforme يعني مقادين في هاد لا سيكسيون كاملة. ولكن نورمالمون في هاد لوكا هذا لوكا ريال لا. لاحظوا معايا تكون عندي une contrainte maximale قريبة فين وقع ليا لو شونجمون ولا لا فارياسيون. دونك هنا تكون عندي سيغما ماكس يعني à l'extérieur. Une fois أنا كندخل لو سونتر ولا كونترانت شنو كيوقع ليها؟ كتنقص.
تفهمنا؟ دونك ديما فاش كيكون عندي اون بيس فيها ان شونجمون دو سيكسيون، دونك لا كونترانت كتولي فيها كونترانت ماكسيمال. علاش؟ حيت كتكون عندي ما يسمى ب اون فينومين دو كونسونطراسيون دو كونترانت. واضح؟ دونك هنايا هاد لاغوندي هادي غادي تكون عندي كونترانت ماكسيمال. هنايا غتكون عندي لا كونترانت بيان سور بدات كتنقص. دونك لاحظوا معايا هنا لا كونترانت نورمال لقيتها 10 ديكانيوتون par millimètre carré ou bien fois millimètre à la puissance moins 2. هنا لقيت 15 ديكانيوتون fois millimètre à la puissance moins 2. هنا حيت استعملت لا فورمول ديال F على S، F على S يعني F هي 3141 ديفيزي على S. إذا إلا درت هاد S هادي 20 يعني بي ار او كاري، يعني بي في 10 على بويسونس 2 غتخرج ليا 10 ديكانيوتون باغ مليمتر كاري. هنا ما نستعملش هاد لا فورمول هادي، هنا نستعمل لا فورمول ديال كونترانت كونسونطراسيون دو كونترانت، يعني لا كونترانت ماكسيمال est égal 4T fois سيغما نورمال. هاد 4T هادي منين كنجيبها؟ شوفوا معايا هاد لو غراف هذا الله يرضي عليكم. هنا عندي هاد لو روبير هذا، هنا عندي 4T لو كوفيسيون دو كونترانت. اول حاجه شنو كندير؟ كناخد لو غران ديامتر وكنقسمو على لو بوتي ديامتر، داكوغ؟ يعني 30 ديفيزي باغ 20 غادي نلقاها 1,5. اذا هاد لا كورب هاد لا كورب كتساوي 1,5. دوزيام ايطاب شنو كندير؟ كناخد هاد لو غيون هاد لاغوندي، يعني لا زون فين عندي فارياسيون اللي هي 5، وغادي نقسمها على لو بوتي ديامتر اللي هو 20. يعني هاد اللاكس هذا غادي ندير هاد لي فالور اللي كاينين في هاد لاكس هو الغابور ديال ار لو غيون سور دي. عندي ار اللي هو 5 ديفيزي باغ 20 وغادي نشوف شحال غادي يخرج ليا. دونك الا درنا 5 باغ 20 غادي يعطيني 0,25. اذا غادي نجي فين لقيت 0,25 وغادي ندير واحد لا بروجيكسيون مع لا كورب اللي خرجت ليا 1,5. دونك الا درت لا بروجيكسيون، دونك هنا هذا هو لا كورب ديال 1,5 وغادي نشوفها فين غادي تجيني. هنايا ندير لا بروجيكسيون selon l'axe R sur T ou selon l'axe 4T. شحال لقيت 1,5. إذا لو كوفيسيون دو كونترانت هو 1,5. إذا هنايا فاش نجي نكالكولي لا كونترانت شنو ندير؟ ندير 1,5 كنضربها فاش؟ في 10 في لا كونترانت نورمال في 10. شحال تعطيني 15 ديكانيوتون باغ مليمتر كاري. دونك لاحظوا معايا هنا في لي زيكستريم ولا نقولوا على لي جينيراتريس غادي تكون عندي واحد لا كونترانت ديال 15 ديكانيوتون باغ مليمتر كاري. انايا كندخل انا كنقرب كون جا بروش او سونتر دو لا بيس شنو كيوقع لا كونترانت كتنقص كتضعف. واضح؟ دونك هذا ديما 4T لو كوفيسيون دو كونترانت كنخرجها من هاد لا كورب هادي. دونك هادي كيتعطى ليا هاد لو غراف هذا كيتعطى ليا باش نخرج منه 4T. ولكن قبل ما تخرجو خصك تكالكولي لو دي سور دي، يعني غران دي سور بوتيت دي، وتكالكولي ار سور بوتيت دي. بيان سور فاش غنديرو ابليكاسيون غادي يتضح لكم مزيان هاد التمرين. Remarque, pour
éviter une trop grande concentration de contraintes. قال لك باش نيفيتي ما تكونش عندي concentration de contraintes كبيرة بزاف. On évite les changements brusques de section. نحاولوا ما امكنش ما تكونش عندي واحد شونجمون يعني اللي هو كبير ديال لا سيكسيون، يعني ماشي نكون من واحد لا سيكسيون كبيره لواحد لا سيكسيون صغيره. On place un arrondi de rayon aussi grand que possible. كنستعملوا هاد لي زاروندي هادو بحال دابا هنا. هاد لاروندي هذا هو اللي كيخليني نيفيتي داك لو شونجمون بروسك ديال لا سيكسيون، ونحاول نديرو كبير ما امكن. هاد لاروندي نحاول نكبرها ما امكن. سيبوزو ما كانش عندي هاد لاروندي، يكون عندي ان ايبولمون. دونك الا كان عندي ان ايبولمون غادي تكون عندي لا كونسونطراسيون دو كونترانت تكون عندي كبيره بزاف. دونك هادشي اللي قالوا لنا في هاد لا رومارك. لا كونسونطراسيون دو كونترانت تقدر تكون في دي بيس بريزماتيك بحال هاد لوكا هادي. عندي اون بيس تريونغولير، عندي هنايا هاد لا ديمونسيون h، la variation de la section R, tu vois, un arrondi, وعندي هاد petit d، وعندي هذا épaisseur. Alors la même chose، شوفوا معايا فين تكون la concentration du contrainte. ديما غادي تكون هنا قريبة، قلنا ديما كتكون قريبة فين وقع عندي شونجمون ديال لا سيكسيون. هنا تكون عندي كونترانت ماكسيمال، وهنايا كندخل السونتر وهي كتنقص. إذا لا كونترانت ماكسيمال إيت إيكال 4T كوفيسيون دو سيكوريتي مضروبة في F على T فوا E. دي فوا E هي لا سيكسيون. علاش هنايا؟ لاحظوا معايا عندي اون بيس بريزماتيك. إلا بغيت لا سيكسيون غادي ناخد هاد لا ديمونسيون دي ونضربها في E في ليبيسور. دونك هاد دي E هي لا سيكسيون ديال هاد لا بيس هادي. إذا كنقلب على لا كورب ديال H على T. H يعني القياس إلا بغينا نقولو la longueur maximale ou la longueur minimale. H petit d. كندير H على D par exemple est égal 4. Donc هذه هي la courbe ديال 4. وهنا كندير R sur D. R le rayon على هاد D. وكنشوف شحال غادي تخرج ليا مثلا 0,2 0,4 0,6 0,8. وابخي كندير لا بروجيكسيون على لي دو زاكس، على لاكس اوريزونتال مع لاكس فيرتيكال، وكنشوف كاتي ديالي شحال كتساوي. كاينه هاد لو كا لا كونسونطراسيون دو كونترانت اون بيس بريزماتيك وفيها ان ترو ان بيرساج. دونك الا خدينا هاد لي ديمونسيون اش و دي هو لو ديامتر و ليبيسور اللي هو او. لاحظوا معايا لا كونسونطراسيون دو كونترانت هنايا غادي تكون à l'intérieur. واحد دي كنخرج لبرا ولا كونترانت كتضعف. علاش؟ ديجا قلت لكم في الاول لا كونترانت ماكسيمال كتكون قريبه فين وقع لو شونجمون دو سيكسيون. اذا لو شونجمون دو لا سيكسيون هنايا كاينه، هنا وقع ليا لو شونجمون. الوغ هنا اوتوماتيكمون غتكون هنايا كونترانت ماكسيمال وعلى برا تكون كونترانت مينيمال. إذا كيفاش غنكالكولي لا كونترانت ماكسيمال؟ ديما لو كوفيسيون دو كونسونطراسيون 4T مضروبة في F ليفور نورمال علاش؟ على لا سيكسيون. هاد لا سيكسيون هادي إذا شنو كتساوي هاد لا سيكسيون؟ كتساوي H ونقص منها لو ترو حيت هنا ما عنديش لا ماتيير ناقص D multiplié par E, l'épaisseur. متفقين معايا؟ لا سيكسيون ديال هاد لا بيس، لا سيكسيون ديال هاد لا بيس فين عندي لو ترو هنا. إلا بغيت نكالكولي هاد لا سيكسيون نورمالمون لا سيكسيون دون بيس بريزماتيك نورمالمون غادي تكون H فوا
E. ولكن أنا هنا عندي un perçage. عندي un perçage, c'est-à-dire la contrainte de traction normalement غادي تكون عندي في هاد la partie supérieure وتكون عندي في la partie inférieure. إذا أنايا فاش غنكالكولي la section غنكالكولي la section هنا au milieu فين عندي le perçage. Alors S est égal H. خصني نحيد من هاد le diamètre parce que il n'y a pas de matière هنايا multiplié par E, par l'épaisseur. دونك انا كنشرح لكم غير باش هاد لي فورمول ما يجيوكمش غرابين، يعني ما تشوفوش هنا راه ما تغير والو. سيغما ماكسيمال كتساوي 4 تي. نقدر هادشي كامل نعوضو باش مضروبه في سيغما. شنو هي سيغما؟ هي اف على اس على لا سيكسيون. اللي خصكم تردوا ليه البال هو انكم كيفاش تكالكوليو لا سيكسيون دو شاك بياس، وكل بياسة غتكون عندها واحد اون فورم بريسيز. يعني نتوما خصكم تعرفوا كيفاش تكالكوليو لا سيكسيون. دونك من هنا غادي نخرج كاتي لا كورب ديما غادي ندير لا بروجيكسيون ونشوف كاتي شنو كتساوي. تقدر تكون عندي اون بياس فيها هاد لو شونجمون هذا من لهنا ومن لهنا كوم اون غورج. الوغ هنايا فين عندي لا كونسونطراسيون دو كونترانت؟ عندي على برا على ليكستيريور. علاش عندي على برا؟ حيت لاحظوا معايا هنا فين تغيرت ليا لا سيكسيون. دونك ديما لا كونترانت ماكسيمال كتكون مع لا بارتي اللي تغيرت فيها لا سيكسيون ولا قريبه للمنطقه اللي تغيرت فيها لا سيكسيون. اذا هنا تكون عندي كونترانت ماكسيمال ها هي، وانا كندخل وهي كتنقص. إذن هنا باش نكالكولي لا كونترانت ماكسيمال كندير 4 تي مضروبة في اف مقسومة على لا سيكسيون. لا سيكسيون هنا شنو غادي تكون؟ غادي تكون تي مضروبة في او في ليبيسور لا سيكسيون. يعني لا سيكسيون في هاد لو نيفو هذا غير هنايا. دونك هنايا شحال عندي لا ديمونسيون؟ عندي بوتيت دي ملتيبلي باغ او. هادشي اللي كاين. وهذا لو غراف اللي نخرج منه لو كوفيسيون 4 تي. L'exemple qu'on a traité au début, عندي deux diamètres, grand D, petit d, عندي un arrondi هنايا. دونك هنا كتكون عندي la concentration du contrainte هي اللي شرحت لكم. كنكالكولي grand D على petit d وكنكالكولي le rayon على petit d وكندير la projection ونخرج 4 d. هاد لا فورمول راه هي اللي شرحنا بها الدرس. غير شنو تغير هنايا؟ استعملوا لو كالكول دو لا سيكسيون بلا فورمول الثانيه. قلنا لا سيكسيون est égale pi r au carré. Pi fois r au carré. La formule الثانية la section est égale pi fois t au carré divisé sur 4. هنا نستعملوا هاد la formule. Sigma max est égal 4t fois f divisé sur S, la section, où S est égal PD au carré sur 4. إذا PD au carré sur 4 هاد 4 طلعناها لهنايا ولات عندي 4 fois 4t fois f على PD au carré. واضح؟ دونك تستعملوا اللي بغيتو PD au carré sur 4 ولا PR au carré. تقدر تكون عندي هاد الحالة هادي une pièce prismatique وفيها
ان بيرساج هنايا. هنا باش نمونطيو هاد لاكس باغ اكزومبل، عندي هنا واحد لا فورس اف، عندي هنا اف سور دو، اف سور دو باش يكون عندي ليكيليبر. دونك هنايا فين غادي تكون لا كونترانت ماكسيمال؟ بيان سور غتكون على لانتيريور، حيت هنا عندي هنا كتغير ليا لا سيكسيون، دونك هنا تكون لا كونترانت ماكسيمال. إذا إلا بغيت نكالكولي سيغما ماكس سي إيكال لو كوفيسيون 4 تي مضروبة في اف على لا سيكسيون. إذا هاد لا سيكسيون هادي إلا بغيت نكالكوليها شنو غادي ندير؟ ال خصني نقص منها لو ديامتر ونضربها فاش؟ نضربها في او، في ليبيسور. La section à ce niveau-là est égale L moins T moins le diamètre multiplié par E, l'épaisseur. Le dernier cas, une pièce cylindrique a une gorge. Donc automatiquement, on a une concentration du contrainte. Ou bien sûr, غادي تكون à l'extérieur. لحقاش هنايا كتغير ليا la section وهنا كتغير ليا la section. Donc le grand diamètre, le rayon عندي في la gorge ou le petit diamètre. Donc هذه تقريبا بحال l'exemple الأول. On calcule le grand diamètre sur le petit diamètre, on calcule R sur T ونخرجوا 4T ديالنا. ولا فورمule ما كتغيرش بحال الأولى. Sigma max est égal 4 fois 4T fois F sur PD au carré. واضح؟ Alors, ندوزو l'application باش نفهمو مزيان الدرس ديالنا ونابليكيو en même temps la formule qu'on a vue. Alors, application 6. Une tige cylindrique avec épaulement supporte un effort de traction de 1000 décanewtons. On donne le petit diamètre, ou bien D1 est égal 20 mm, D2 est égal 14 mm et R est égal 3 mm. R c'est l'arrondi qui raccorde D1 avec D2. La première question, schématiser cette tige avec la cotation. Donc c'est simple, on va dessiner une pièce cylindrique qui a deux diamètres. On raccorde un raccord dial R est égal 3 mm. Donc la première question. Voilà la pièce d'Ali. D1 est égal 20. D2 est égal 14. Voilà l'arrondi. R est égal 3. Et bien sûr, soumise à deux efforts de traction, 1000 décanewtons, 1000 décanewtons. La deuxième question. Calculer la contrainte sigma 1 dans la section S1. Donc,
calculer la contrainte de la section S1. Donc la deuxième question. Donc on dit le sigma A est égal N divisé par S1 est égal N عطاوني 1000 décanewtons. Donc غادي ندير 1000 multiplié par 10. Pourquoi? باش نحولها لنيوتن على S1. S1 هي la section تاع le diamètre D1. إذن هي pi R à la puissance 2. R1 bien sûr. R1 هي 10 à la puissance 2. Alors, dirons pi multiplié par R1 à la puissance 2 est égal 10 000 divisé par pi مضروبة R1 10 à la puissance 2. Application numérique كتعطينا 31,84 mégapascal. La troisième question, calculer la contrainte sigma 2 de la section S2. Donc نشوفوا la contrainte non fait le diamètre هذا عندي le diamètre 2 est égal 14. donc نشوف sigma في هذا le diamètre شحال غادي تخرج ليا. Alors sigma 2 est égal N divisé par S2 est égal 10 000 divisé par P fois petit r mais cette fois R2 au carré est égal 10 000 divisé par pi fois R2 indique 14, D2 indique 14, donc 7. R2 il y a 7 au carré. Application numérique, Atratini 64 99 mégapascal.
sigma 1. هذه sigma 2. On passe à la troisième question. Plutôt à la quatrième question. Calculer la contrainte sigma max au niveau du changement de section. D'abord, غادي يطلبوا مني نكالكولي la contrainte maximale. يعني عندي la contrainte maximale فين غادي تكون؟ لاحظوا معايا. هنا غادي يكون عندي contrainte normale. ولكن فين تكون la contrainte maximale؟ Bien sûr غادي تكون قريبة لهاد لو شونجمون، لهاد لاغوندي هادي. يعني نورمالمون هنا غادي تكون عندي contrainte maximale. إذا كيفاش غادي نكالكولي la contrainte maximale؟ Quatrième question. أول حاجة غادي نكالكولي le grand diamètre sur petit diamètre. C'est-à-dire غادي نكالكولي 20 sur 14. 20 sur 14 كتعطيني 1,4. 1,4. Après, on va calculer R sur T. R sur T est égal à 3 sur 14. À peu près 0,21. 0,21. دابا عاد غادي ندوز المرحلة الثالثة. كنكالكولي grand T sur petit d عطاني 1,4. Après petit r sur petit d est égal 0,21. دابا خصني نمشي لو غراف. هما اصلا يعطيوني واحد لو غراف باش نخرج منه ك تي، ولكن قبل خصني نعرف لي فالور باش غادي نخدم. إذا d sur d 1,4, r sur petit d 0,21. Donc غادي نجي فوالا لو غراف ديالي. دونك لاحظوا معايا درت الكالكول ديال غران دي سور بوتي دي عطاني 1,4. دونك لاحظوا معايا هاد لا كورب اون موف هي 1,4 و R sur D خرجت ليا 0,21 presque 0,20. دونك 0,21 غتكون هي هادي. ابخي غادي ندير لا بروجيكسيون مع ديك لا كورب اللي انا لونتو هنايا بالغوز. غادي ندير لا بروجيكسيون فيرتيكال ابخي لا بروجيكسيون هوريزونتال غادي يعطيني 1,5. 1,5. alors KT le coefficient de sécurité 1,5. donc نرجع لا فورمول ديالي وغادي ندير لا كونترانت donc ندير لا كونترانت maximale est égale KT multiplié par sigma normal. Alors sigma
max est égal 4t, شحال لقيناها 1,5 multiplié par sigma. واش sigma 1 ولا sigma 2؟ نرجعو للديسان. واش راني خدام على sigma 1 ولا على sigma 2؟ نورمالمون لا كونترانت ماكسيمال فين راني كنكالكوليها؟ هنايا، يعني هنايا فين عندي لا كونسونطراسيون دو كونترانت هنا. إذن هنا غادي نخدم على سيغما 2. ردوا البال، سيغما 2 لا كونترانت ماكسيمال غادي تمشي مع سيغما 2. إذن سيغما 2 شحال؟ 64,99. غادي تعطي 97,48 bien sûr méga pascal. Voilà comment calculer la contrainte maximale. À la prochaine séance, Inch'Allah. Salam alaikum.